السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله صباحكم والمساء. صليتوا على النبي؟ صلوا على النبي. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هذه سلمكم الله قصة أحداثها جرت تقريبا قبل 15 إلى 20 سنة في ذي الحدود. أثناء القصة الحين راح نذكر حدث من الأحداث راح يبين لنا تقريبا متى وقعتها. هذا معلم في مدينة جدة، معلم أموره المادية فوق المتوسطة إلى ممتازة، عنده سيارة طيبة فارهة، ممتازة السيارة كذا، شيء طيب، ووضعه المادي ممتاز، مستأجر طبعا، مستأجر محل بيت أو شقة أو كذا، وعايش في مستوى مادي طيب جدا، ومعيش أولاده وكذا، وأموره طيبة. لكن سبحان الله كان ينقصه شيء واحد، أو كان في هاجس واحد كان في باله دايم، اللي هو أنا أبغى أعمر لي بيت. إلين متى وأنا أقعد مستأجر؟ إلين متى وأنا أقعد ساكن في بيت الناس؟ طبعا هذا حق مشروع لكل إنسان إنه يفكر في ذا الأمر، لكن الاندفاع وعدم الحسبة الصحيحة، عدم حسابة الموضوع حسابة صحيحة، أحيانا يوقع في مشاكل وأمور. الشاهد أن صاحبنا هذا كان عنده أرض، شرى لها أرض من بداية التعيين، أول ما تعين شرى أرض في مدينة جدة، ومع الوقت كذا ارتفع سعرها وصار سعرها مناسب وصارت في مكان طيب، فكان يفكر دائما هاجسا كيف أعمر الأرض هذه. قرر أن يعمر، راح للبنك، أخذ له قرض على 10 سنوات، أيام كانت البنوك تعطي على 10 سنوات. الآن دحين جزاهم الله خير على 5 سنوات فقط، وهذا نظام يخدم المستهلك، يخدم الموظف، لأنه أحيانا الموظف يرغب في السيولة، بس يبغى السيولة الآنية، بيحل المشكلة الآنية الحالية بيحلها بس بسرعة بأي طريقة، ولا يحسب حساب العواقب بعدين. يمكن الفلوس هذه اللي تاخذها ما تاخذ معك شهر وتقعد تقسط فيها 10 سنين. المهم نسأل الله أن يعافينا وإياكم من الدين ومن الأقساط هذه. راح أخذ له قرض وبدأ في العمار، بدأ يعمر العمارة، بدأ يعمر والله الفلوس بدأت تنفذ وما أنجز، فصار يتسلف منه. باع سيارته، اللي معي سيارته فيها رفاهية وفيها شيء من النعيم، باعها وأخذ له سيارة تمشي الحال، ومنا يا دوب وقفها عظم، خلص العمارة عظم، بنى 3 أدوار وملحق أو 4 أدوار. المهم إنه إيش؟ قوم العمارة عظم، بلوك بس طوب، ووقف تماما، ما عاد يقدر يحط فيها مسمار، قفلها بباب حديد وسكرها، وانتهت المشروع ذا، توقف. المشكلة مو هنا، المشكلة إنه ما عاد يصفى له من راتبه يمكن ولا 1500. لا إله إلا الله. ضيق وفقر وحاجة ما كان يتوقعها. أبنائه كانوا متعودين على نمط معين من المعيشة، هو أصلا نفسه كان متعود على نوع من المعيشة، وين؟ ولا يزال مستأجر، لا هو اللي كمل بيته ولا هو اللي سلم من الدوخة هذه. فظل على هذا الحال ما يقارب السنة و8 شهور، وفي هذه الدوامة حتى صار يشتغل تاكسي، يشتغل كذا. إذا جاء العيد الناس تفرح بالعيد، هو أسوأ لا يمر عليه العيد أتعس أيام، لأنه العيد في مصاريف،
والأولاد يحتاجون، هو يحتاج. شوي شوي صار سبحان الله في هذه السنة والسنة ونص تقريبا، أو السنة يعني حول السنتين إلا، صار ياخذ علاجات نفسية مهدئة، ما صار ينام إلا بالعلاجات المهدئة، ولا في أي يعني منفذ، ما في أي منفذ. الراتب 10 سنين على ذا الكلام. طبعا أخذ له سيارات وأخذ له قروض وأخذ له كذا، وباع السيارة اللي عنده، صارت تتعطل السيارة عليه، صارت كذا، صارت تمر عليه مواقف ما كانت تجي عليه من أول. كان عايش، اكتشف أنه كان عايش مرتاح. طبعا أنا ما أيد أن الإنسان يبقى في الإيجار دائما، ولا أيد أن الإنسان يندفع للبناء بدون حساب العواقب. أنا راح يعني أذكر لكم القصة والاستنباط وذكر الفوائد، يعني تشاركونا فيها إن شاء الله. المهم أن الرجل هذا يعني بلغ من الحال مبلغه، لدرجة مثل ما قلت لكم صار يأخذ علاجات نفسية. وسبحان الله يوم من الأيام كأنه سمع مقطع فيديو جوال أو في التلفزيون أو في اليوتيوب عن الكرب وما ينفس الكرب، وفضل الاستغفار والأذكار وسؤال الله الحاجة. كأنه قال له هذا المقطع يا نايم قوم. أحيانا سبحان الله يرسل الله لك بعض الأمور تنبهك، مثل يعني على سبيل المثال للحصر، ابني آدم عندما قتل أحدهم الآخر بعث الله له غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري. أحيانا يرسل الله لك أشياء حتى ينبهك. الله سبحانه وتعالى ما يكلم الخلق تكليما، الله سبحانه وتعالى ما يكلم الناس تكليما، إنما يرسل لهم يعني رسائل. فكانت هذه الرسالة كأنها يعني وقعت في نفسه موقع عظيم، فلجأ لله عز وجل. الله أكبر، من يكشف الكروب غير الله عز وجل؟ إخواني، من يكشف الكرب إلا الله عز وجل؟ من يعلم الخوافي، من يعلم ما في الضمائر إلا الله. أحيانا تمشي مع الناس مستور وثيابك نظيفة سيارة وما يدرون في خاطرك الناس، لكن يدري الله سبحانه وتعالى. إذا بلغ بك الهم مبلغه، وإذا ضاقت عليك الدنيا وأغلقت في وجهك الأبواب، فعليك بالباب الذي لا يغلق، عليك بالكريم الذي ينادي عباده ويقول ادعوني يا عبادي، هل من تائب، هل من مستغفر، هل من داعي فأعطيه فأجيب سبحانه جل في علاه. المهم أن صاحبنا هذا سبحان الله أصبح يقوم الليل ويبكي في سجوده، يا رب افرجها يا رب، ضاقت يا رب علي، يا رب ضاقت، أنا ما عرفت، ما حسبتها يا رب، ما عرفت أحسبها، أخطيت أنا، دبرني يا رب أحسن التدابير. ثم إذا بقي على الفجر ساعة أو نصف ساعة يوتر ويقضي هذا الوقت بالاستغفار، وهو وقت السحر، وبالأسحار هم يستغفرون. فظل على هذا الأمر يعني وقت ما هو طويل، شهرين 3 شهور. أول فائدة جناها من اللجوء الله راحة الصدر، الطمأنينة، السكينة، الهدوء، وشاف بعض الأمور كأنها تتيسر، بدأ التيسير شوي شوي. سبحان الله، الله سبحانه وتعالى ما يخيب عبد لجأ إليه أبدا، والله ما يخيب من لجأ إليه سبحانه. فصاحبنا هذا ظل على هذا الوضع أشهر، يعني ما هي طويلة، 2 3 بدأ الحدود. سبحان الله، ويجيه واحد من زملائه قال له ايش رايك في صيفيه من الصيفيات، قال له ايش رايك يا فلان تسافر معنا، احنا بنروح البوسنه. ترى ايامها توه كانت طالعه البوسنه، يعني تقريبا قبل 20 سنه 17 18 سنه، تو الناس عرفت درب البوسنه عندنا في منطقه السعوديه هنا والخليج، يعني صاروا يصيفون للبوسنه، كانت وجهه جديده يعني. فقال له روح يا ولد انا ما اقدر امشي في شوارع جده مو عاد اروح. قال لا، مكفول محفول. وسبحان الله بعد بعض الاخوان يمن الله عليك، بعض الاصدقاء
أقرب لك من أقرب الأقربين، أقرب لك من إخوانك. قال مكفول محفول على حسابي، تذاكرك وكل شيء عندي، وهذا مصروف جيب، يعني حط في يدك. ومشينا. قال توكلنا على الله. قال عساك تغير جوك. قال توكلنا على الله. وراحوا البوسنة يتمشى وكذا. والله بالفعل انشرح صدره وهو قد يعني قد بدأ صدره ينشرح من الأمر اللي أخبرتكم فيها، اللجوء إلى عز وجل والمحافظة على الأوراد والأذكار والاستغفار. طبعا الاستغفار يعني مثل ما سبحان الله ذكر يعني في فترة السحر، بالإضافة إلى اليوم سائر اليوم وهو لسانه ما يفتر من الاستغفار. ما في أي نافذة أمل، مغلقة الدنيا تماما، لكن يعلم علم اليقين أن عند الله الفرج. هو يعلم أن الله بيده الفرج، من وين ما يدري. هو يعني فعلا من وين وكيف هذا ما هي لك، من وين وكيف ومتى هذا مو شغلك ذا. أنت أبذل السبب والجأ للحي القيوم وهو يدبرك. المهم راح صاحبنا هذا للبوسنة يتمشى وكذا، وفي أثناء يعني تجوال وكذا والرحلات لفت نظره أن الأرض كانت بكر، يعني استثمارية بكر، وشاف بعض المخططات وكذا، ويبدو أنه التقى بأحد المهندسين أو بطريقة أو بأخرى يوم يسر الله له أنه في فرص استثمارية. سأل كيف كذا، وإذا سهلة الإجراءات كانت سهلة مرة. ففكر أنه يشتري له أرض، قطعة أرض كبيرة خام، ويسوي عليها مشروع، يعني يجزئها ويبيعها قطع أراضي، أو أنه يسوي يعني حاجات. المهم أنه مشروع استثماري. سأل، درس المشروع، وإلى يكلف يعني مبلغ مو كثير، يعني 2 مليون 3 مليون. بس من وين؟ فكر في شيء ما كان يخطر على باله. فيش؟ العمارة. رجع جدة وعزم على بيع العمارة. عاد هي خلاص هذه الأخيرة، أما صابت ولا خابت. قال ببيع العمارة وأبى أروح استثمر وبخلي جزء. المهم انه يعني بدأ يدرس الموضوع، وبالفعل حط عليها لوحة وحط على المكتب. على طول انباعت له ب4 أو 4.5. ذيك الأيام كان العقار سبحان الله لحسن حظه كان العقار يعني فاز ومرتفع، فباع بحول 4 مليون 4.5، لأنه الأرض أصلا اللي كان شاريها سعرها ارتفع والعمارة. المهم جبت له المبلغ أو حوله، وهو يطلع على البوسنة ويبدأ ينفذ هذا المشروع اللي جاء على باله. اتفق مع مكتب هندسي، اشترى الأرض، خططها، ضبطها، سوى إعلانات، انباعت، كسب فيها مبالغ ما كانت تطري على باله ولا كان يخطر على باله. يمكن البوسنة حتى ما قد سمع بها ولا قد جاء على باله انه يروح للبوسنة. ومن مشروع في مشروع، من مشروع في مشروع، ويوم فتح الله له الأبواب. فتح له الله باب رزق لم يكن يخطر له على بال. فسبحانه الرزاق، سبحانه فارج الهم، كاشف الغم، مجيب دعوة المضطر. إخواني أخواتي، من منا ليس له حاجة يرجو من الله أن يقضيها؟ من منا ليس عنده كرب؟ من منا لا يعاني؟ من منا ليس له أمنيات ورغبات يرجو من الله أن يحققها؟ أين أنت من الثلث الأخير من الليل؟ الله أكبر. أين أنت من الثلث الأخير من الليل يوم ينزل الله إلى السماء الدنيا في ساعة ينزل فيها الله إلى السماء الدنيا نزولا يليق بجلاله سبحانه، ويقول هل من سائل فأعطيه، هل من مستغفر فأغفر له. يعرض نفحاته ويعرض كرمه ويفتح الأبواب، والناس لا يدخل من هذا الباب إلا من وفقه الله. أسأل الله أن يجعلني وإياكم من الموفقين. طبعا صاحبنا هذا
اشترى له بيت في جدة، واشترى له بيت في البوسنة، وصار يعني انفتحت الدنيا وعوض الله عليه، بعد أن ضاقت حتى كاد أن يجن. علاجات نفسية وحبوب وأدوية، لكن عندما وجهها للحي القيوم، وجهها لله الذي بيده مفاتيح الأمور كلها سبحانه. لا تقول من وين، لا تقول كيف يفتح، مو شرط. يعني أنت إذا وجهت وجهك لله وسألت الله، لا تفكر من وين يجيني، من وين لي لك. قل يا رب بس، والله سبحانه وتعالى يهيئ لك باب ما كان يخطر لك على بالك. أسأل الله أن يرزقني وإياك، قل آمين. أسأل الله أن يرزقني وإياك وإياك من حيث لا نعلم ولا نحتسب، وفوق ما نرجو ونتأمل، وأن يقضي لنا الحاجات، وأن يحقق لنا الأمنيات، إنه على ذلك قدير سبحانه. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.